ليا الحليب بزاف، حيت كما عارفين مازال كنرضع قصي الرضاعه طبيعيه. 3 ايام مشى ليا الحليب في مره، حاجه اللي ضراتني بزاف. عطوا الفضائح وفلانه قالوا علاش دار هادي وما كانش عليه يدير. قلت لها صافي اش خبركم، انا لاباس الحمد لله. وحتى قصي لاباس عليه، واليوم انا فرحانه بزاف وبغيت نشارك معكم هاد الفرحه. تقدر تجيكم عاديه، ولكن انا بوغ موا ماشي حاجه عاديه. البلان هو دغنيغمون نقص ليا الحليب بزاف، حيت كما عارفين مازال كنرضع قصي الرضاعه طبيعيه. وهذه تقريبا واحد 3 ايام مشى ليا الحليب في مره، حاجه اللي ضراتني بزاف وغضر. انا اي ام اللي دايزه من هاد التجربه كتكوني انت باغيه ترضعي ولدك وولدك باغي يرضع منك وما كاينش الحليب، صافي ما كاين والو، كتقولي ما كرهتش نمشي نشريه نكبو. سورتو ان قصي ما كياكلش وما كيشرب حتى شي نوع اخر، يعني انا المصدر العيش الوحيد اللي عنده مسكين. صراحه القضيه ضراتني بزاف خاطري، ونط واجتهدت ولعبت على الماكله ديزاستوس لي طبيعيين وعلى المغ. ايوا وهاد الليله واليوم رجع لي الحليب مزيان تبارك الله ما شاء الله كيف ما كان، وفرحت ولدي وبنتي بحال شي بطاله. والله الا هادشي ماشي غير مفرحني اليوم. تخيل فاميلا دوك الناس اللي انت متبع في لي ريزو سوسيو ضروري ما تكون تتاثر بهم، غير هو كل واحد كيفاش يتاثر من دوك الناس النيت، لان كل واحد وشنو كيشوف دوك الناس. انت وشنو باغي تقدى، شنو باغي تشري، باغي تاخذ من عندهم، واش باغي لو كوتي بوزيتيف، تعرف بنادم كيفاش وصل، كيفاش يدير اختيارات سليمه، كيفاش غادي في الباركور ديالو، وتولي انت تدير اختيارات زوينين، او لا تبع ليا غير الاغلاط والفضائح وفلانه قالوا علاش دار هادي وما كانش عليه يدير هادي. مره واحده معليش، ولكن الا وليتي ديما هادي هي لا ماتيغ اللي انت متبع بزاف، راه تتولي متبع الاغلاط حتى تولي انت تتغلط في حياتك، وتتولي شخصيتك متاثره بداك الوسخ. وكثر شيء ما سوقكش الناس كي دايرين، المهم هو واش غتستافد منهم ولا لا. راه الهبيل وقد ينطق بالحكمه، وراه ناس عاقوا بك ولو كيبارطاجوا معاك غير داكشي اللي بغيتي انت وعقلك. السلام عليكم، صباح صحابي، لاباس عليكم بخير؟ كي دايرين؟ كلشي مزيان. كنا لي واحد الغموليه عندي في بلوري. انا دابا جالسه في واحد السطح، ماشي سطح، هو فوقي ما ممكن البني. ماما كدير فيه الحوايج كتنشرهم باش يلبسوا، ودايره فيه مجامر في الارض. المهم واحد الخلوطه باش الحوايج كينشفوا بالزربه. عرفتوا راه واحد البرد ما يمكنش تخيلوا شحال ديال البرد. ايوا انا كنطلع كنبقى كتعجبني ديك الريحه ديال المجامر، زعما ديال الفاخر كيتشوط كيتحرق، كتعجبني صافي. نهبط بحال قبل ما تشبرني ديك الطياره. كي دايرين نتوما؟ لاباس عليكم بخير؟ المهم بغيت نقول في الاول واحد الحاجه. بصراحه بقاو فيا بزاف الناس ديال طنجه مساكن الله يرحمهم، بقاو فيا. بقات فيا ديك المراه مسكينه اللي مشاو لها 4 ديال البنات، بزاف الله يرحمهم يا ربي، الله يرحمهم كاملين ويوسع عليهم. انا واحد الحاجه، واحد السؤال الذي يطرح نفسه عندي في راسي هو ديك الصحافه ما فهمتش انا شنو هذوك الاسئله. غادي عند مرا مسكينه مره مضروره اخر وكيقول لها شنو الاحساس ديالك، شنو تكون الاحساس ديالك، ماشي اسئله زعما ديك الصحفيين. حاولوا شويه ترتقيوا بمستوى الذكاء ديالكم، بقاو تسولوا شي اسئله، ما تمشيوش اصلا تسولوا شي واحد هكاك مضرور. المهم ما عرفتش، المهم كتجيني من الغباء انك تسول شي واحد باينه فيها يقول لك انا محروق مقتول مقهور، باين الجواب، وتسول السؤال. انت سول شي سؤال اخر او لم تسول والله. السلام عليكم، كلشي بخير. المهم كما كتشوفوا اي ديري جي في رينوبلاستي لاندي ماطا كانت عندي لوبيراسيون. اي ما كنتش باغا نقول لكم، كنت باغا نغبر اون سيمين تنرجع ونوريكم لا فيديو اللي صورت، باسكو فيديو اي جي تي في اللي غنحطها لكم باغ لا سويت فيها لي زيتاب دو ا زد. اي قلت اللهم نبارطاجي معكم هاد لي مومون هادو دي ابديت، تشوفوا كومون سا سباس. اي فوالا كيما قلت لكم كان ديفي معقدني بزاف، جافي واحد لو بروبليم اللي ما كانش كيبان لكم، باسكو تو سامبلومون كنت كنحاول لو ماكسيموم باش يبان لي في زوين في لي ستوري ولا في لي فوتو، فوالا اي ميم في لي فيديو. اي دايوغ كانوا بزاف منكم كيقولوا لنا واش tu comptes pas faire
سوري على قبل هضرتي حقاش كنهضر لي في مسدود دونك هضرتي مخربقه. لبنى واش كونت با فير اورينوبلاستي الا درتها غادي تجي احسن فوالا هادي الوغ كو انا كنت عارفه داك لو بروبليم اللي كان عندي سوف كنت اشاك جيزيتي كنقول لبنى وفين غادي ديريها وما كاينش فين اي تو. البروبليم اللي كان عندي كانوا عندي لي نارين كبار بزاف. تنخلي لكم لا فوتو افون ابري بروفيسيونيل بعدا نوريكم لابري كي جا. I'm shocked. J'ai hâte باش نحيد هادشي باش نشوفو فوجي. اي لو بروبليم كيكون كانوا عندي لي نارين كبار بزاف هاد لا بارتي نازله سي بروبليم هيريديتير عندنا في لا فامي كاملين ما مير اي تو وحنا كنكبروا هما كيكبروا لي نارين كيكبروا مع الوقت اي دوكو قلت له بلا خصك ديري لا رينوبلاستي بلوتو بوسيبل اي فوالا انا الحمد لله عجبني كلشي في وجهي في الكور ديالي اي تو ابار لي في اللي كان معقدني بزاف كو با بوسيبل. اشاك فوا كنت كنعكس كنقول له بلافي غادي دير لوبيراسيون غير خصك تسافري على برا سي با لو مومون دونك سي موري تساي حتى الحمد لله جافي ديكوفير لو كور دو دكتور فيصل كوهان سويت ا اون ريكومونداسيون اي بقيت متبعه واحد 3 4 موا كنشوف سي ريزولت le joli travail et ça m'a beaucoup motivé pour faire l'opération. D'ailleurs il est le meilleur ici au Maroc pour tout ce qui est chirurgie plastique et surtout les rhinoplasties. انا بعدا حباقيت فاش بقيت متبعه اشاك فوا كنلوبنا you have to do it et puis pour une consultation et heureusement كان واحد لو رونديفو اللي قريب بزاف اللي هو lundi et je l'ai pas raté vu que كان لو بلانيك ديالي خاوي هاد لا سيمين et déjà ça prend pas beaucoup de temps عندكم واحد 7 8 9 10 jours maximum كتحيدوا ça prend pas beaucoup de temps كيما قلت لكم عندكم واحد une semaine 10 jours maximum et كتحيدوا كلشي دونك انا ان شاء الله mardi prochain غادي نمشي pour enlever tout ça la tête et tout et y avait pas de douleur زعما ça s'est bien passé الحمد لله ما حسيت حتى شي حاجه bleu c'est parmi les secrets ديال دكتور فيصل كوهان c'est que après l'opération ما كتحسوا حتى شي حاجه et surtout ما كيكونش زروقيه في العين حيت كنت كنشوف ديكا شحال هادي كنقول لي ما يمكنش نولي بحال هكا كيبان لكم داكشي زراق موف اي تو et الحمد لله زعما هذا parmi les secrets ديال دكتور فيصل كوهان اي ديجا غنوريكم اون فوتو اللي خداها دكتور في البلوك باش تشوفوا لافون ابري. المهم نخليكم تشوفوا اللي وريتكم دابا تكونوا ديجا شفتوا لو بروبليم اللي كان عندي ديال لي نارين اي تو كيبقاو غادي كيكبروا مع الوقت دوكو ضروري كان خصني ندير لوبيراسيون الحمد لله بنادات كلشي بخير. دونك فوالو جاتون افيك امباسيونس ان شاء الله باش نحيد هادشي et pour vous montrer le résultat final. Déjà le résultat final ما كتشوفوا حتى après un an donc d'ici un an عاد كتشوفوا le résultat final اللي ديفكم اللي كيبقى عندكم الديما et voilà donc thank you so much doctor. You are the best. Vraiment, il est le meilleur.